السلام عليكم الحباب ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ المهم انا جبت لكم واحد الفيديو مقطع قصير اللي هو من واحد الصديق كيدير الحلويات عندنا في شارع حسان بسلاح مبيعات. نمره التليفون ديالو، كيصاوب الحلوة ديال الدار وزوينه. اللي بغى شي حاجة مرحبا به. راه انا دابا نزلت لواحد الفيديو هنايا ديالو كما كتشوفوا في المحل، الثمن مناسب والحلوه ديال الدار ماشي ديال السوق، مذاق رائع والشكل اللي بغيتو كيديروا زوينين. وها النمرة ديال التليفون ديالو ها هي على الفيديو. المهم كنتمنى انكم تدخلوا لعندو، تعيطوا ليه اولا دخلوا عنده التيك توك، راه هو حاطو، انا حطيت لكم حتى التيك توك ديالو ها هو هنايا. المهم النمرة ديالو ها التيك توك، غتدخلوا عنده غادي تشوفوا الحلويات اللي كيحط وكيدير ال live، واللي بغات تتعلم تمشي تتعلم عنده بلا فلوس لا حتى شي حاجة. وشكرا بزاف على اللايكات ديالكم، شكرا بزاف على التعليقات ديالكم.